السلام عليكم حبيباتي الغاليات، نورتوني من جديد في فيديو جديد من التبحيرة تاعنا في الجزء الأخير، يعني الثالث والأخير. اليوم جبت لكم فيديو خفيف ظريف نكملوا فيه آخر اللحظات من هذه التبحيرة الشابة، بين خرجة ومناظر تاع البحر والجو والحاجة اللي تشرح القلب. إن شاء الله تستمتعوا معايا وتعيشوا يعني أجواء كأنكم معايا، وما تنسوش تخلوا الفيديو يكمل الأخير. حبيباتي، إذا عجبكم المحتوى دعموني بلايك والاشتراك في القناة وخلوا تعليق يعني حلو باش نعرف به وش عجبكم أكثر في هذه السلسلة تاع التبحيرة تاعنا. يلا نخليكم مع الفيديو، نبداو يعني مع بعض الجزء الأخير. نصلوا ونسلموا في الأول على حبيبنا المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. لهنا كما راكم شفتوا، البارح كانوا يعني تعبوا من هذيك الجولة اللي درناها في دلس، خليتهم يرقدوا حتى شبعوا نوم، وصباح شربوا قهوتهم وحتى يعني ما ناضوش بكري حتى يعني جا وقت الفطور، وجدوا فطور. كما راكم تشوفوا انا كلشي جبته من الدار كما قلت لكم، يعني حاجة خفيفة باقي شريتها تماك. وقيل انا هي اول وحده اللي ما تستهلكش بزاف المصروف في البحر. داروا كما راكم تشوفوا طاكوس، كانوا جابوا الاوراق تاع الخبز وكنا خدمناهم في الفيديو الاول، اللي ما شافتش روح تشوفوا. لهنا جاي شهي، شهيتكم في الجنه. شوفوا لي كيفاش اخرج، مع انه ما يعني ما صبناش ثماتيك مقلة، mais سلكنا يعني الحالة. فطروا وغسلنا هذوك الماعن وحاولنا نخدموا كاش شغل عندنا ثماتيك قبل ما نعاودو نولو، parce que يرجعوا عيانين. لهنا شوفوا لي المناظر الشابة كتعودوا حاطين la plage. هذه هي الطريق اللي تهبط la plage، يعني طريق ومن بعد تجي هذيك la piste، طريق piste حتى توصلوا للشاطئ. لهنا درنا معنا، دينا تيرموس تاع حليب، عفوا تاع لاتاي، وقرعه jus، شوية gaufrettes، ويعني شوية سقايط للدراري. وشريت لهم هنايا ثلاث حبات تاع هذا les beignets، انا ما ناكلوش والزوج ثاني ما يحبوش. خليتهم يعني يستقهواو. كانت لهنا 4 ولا 4:30 تاع العشيه. شوفوا لي البحر كيفاش راهو calme ويعني دافي ما شاء الله، ويعني فيه بزاف نقا والناس يعني محترمين. لنا كانوا يصلوا في العصر يعني جماعة، ربي يتقبل. والدراري كانوا يعوموا، كنت تعرفوا الدراري صغار ما يعرفوش، بصح لازم نوعوهم، même رانا في البحر ولا رانا نحوسو لازم نصلوا. ما تنساوش صلاتكم حبيباتي. انا وبناتي صلينا في الخيمة هذيك في la tente اللي كنا كريناها. وقيل لكم غير انا اللي ما درتش، يعني ما درتش بزاف مصاريف في البحر. ما كرينا طابله، ما كرينا كراسة، يعني دينا drap حطينا فوقو normal عادي جوزناها. ما راحش يعني راح نسكنو ثماك في الشط normal، يعني سوايع ويجوزو. يعني غالي بزاف كل مرة تكري الكراسة وال parasol والاخر، ما باليش انايا 3 ايام ولا 4 يخرجوا لك 600 ولا 700، تشريها وحده جديدة وخير. لهنا شوفوا كنت شاركت معاكم غروب الشمس، يعني روعه. احنا قعدنا حتى لليل كما راكم تشوفوا، حتى بردوا خاطرهم، يعني النهار الاخراني راكم تعرفوا، حتى بردوا خاطرهم مليح مليح. وطلعنا للدار. الدار يعني كما قلت لكم قريبه، دخلوا دوشوا ونقاو رواحتهم. وهذا la plage يعني مليح فيه ما كاش رمل، هذيك التحرحيره تاع الرمولات وكل شيء ما كاش، يعني كيما شفتوا حجره روعه. هما راحوا شراو بيتزا وقعدوا تعشاو في الجنينة تحت، كاين طابله تاع الرخام وكل شيء. انا طلعت للدار ما عاودتش هبط، ما نكذبش عليكم عييت. تعشيت في الدار، هما تعشوا ثم على ضوء القمر كما قالوا هما. يعني الاجواء مليحة والبرود والناس كامل يعني مخرجين عشاهم يتعشاو برا، الحمد لله، يعني روعه ومكان محترم. كما راكم تشوفوا جاب بيتزا وغازوز وراكم تعرفوا سقايط اللي يحبوهم. قلت لهم تعشاو يعني عشاء خفيف، ما حبوش يزيدوا يطيبوا، جابوا هكا بيتزا وتعشاو بها وربي ورحمته. قولوا لي لا عجبكم ال vlog خلوا لي تعليقاتكم، وإلا ما عجبكمش قولوا لي يعني الحقيقة، قولوا ما عجبناش. ولا هنا راحوا شراو la crème وكلاو la crème مع باباهم، ربي ان شاء الله يدومها النعمة ويحفظها من الزوال. ولهنا كانوا جاو للدار، صلوا العشاء وجابوا معاهم هذو الرسومات كانوا imprimاوهم في الدار. وجابوا معاهم يعني شوية سقايط باش يكملوا السهرة. ولهنا لحقنا لاخر الفيديو، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد و vlog جديد من روتيناتنا، نعاودو نولوا يعني لحياتنا الطبيعية. ونتمنى هذا الفيديو يعني يلقى استحسانكم، وش راني نقدم يعني يعجبكم. واذا عندكم انتقادات بناءه قولوا لي، يعني في بداية القناة راني حبتها تطلع، راني حبتها يعني تتفاعل. عاونوني حبيباتي، وما تنسوليش هذاك ال j'aime اللي يعني يخلي اليوتيوب يقترح les vidéos تاعي. وحبيت نشكر المنضمين للقناة في اخر الايام هذوما تاع في اخر الاسبوع عفوا. وموالين الدار نقول لكم الف الف مرحبا، ونتلاقاو في فيديو جديد مع الف الف سلامه.